سلام المتتبعات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما في افضل الاحوال ان شاء الله. هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم قميص اللي خدمت بالراندا، حتى ساليتو عاد غادي نشاركو معكم مرة اخرى ان شاء الله. واللي بغى الطريقة ديال هذه الخدمة يكفي انها تكتبها ليا في التعاليق ونشاركها معكم ان شاء الله في قفطان اخر. عندي خدمة بحال هذه ان شاء الله في ثوب اخر وغادي نخدمها معكم. بالنسبة لهاد الخدمة كما كتشوفوا معايا خدمتها بالراندا ديال المربعات، والراندا اللي في الوسط هي حصيره ودرت ليها ديك الكوزات صغارين وطرزتها بالرباطي في الجناب ديال الكوزات. هنا البنات الخدمة راها على ثلاثة، وان شاء الله غادي نشاركو معكم في نفس الفيديو هو ملبوس كيفاش تيجي. بالنسبة للدرس اللي درت ليه الدرس ديال كما قلت لكم البنات، درت ليه الدرس ديال يد البراد بالبريوه، وكنديروا ليه ديك الحبكة اللي كتجي مع ديك الدرس ديال البريوه، كتجي بحال يد البراد وكيجي ضريس خفيف. بالنسبة للقميص خفيف، نفس الضريس اللي درت ليه في العنق هو اللي درت ليه في اليدين. ان شاء الله اللي بغات تعرف الطريقة ديال الصدفة اللي كتمشي في القفطان ان شاء الله راني صورتها حتى هي غنحط لكم الطريقة. بالنسبة للهبطه اللي كاينه في نص الطوق حتى هي خدمتها غير بثلاثة ديال الدقات. بالنسبة للخيط الخدمة راه خدمتها غير على ثلاثة ديال الشعرات ماشي على جوج كما كتشوفوا معايا. حتى اليدين البنات درت ليها ضريس خفيف. وبالنسبة للملاقيه العادية ديال جوج دقات حتى هي. بالنسبة للخدمة اللي درت ليها في اليد ضروري البنات ديروا الحبيك هو الاول، عادوا تخدموا الضرس من الفوق. بالنسبة للضرس حتى هو خدمته على ثلاثة ديال الشعرات، والحبيك كنحبك بجوج ديال الشعرات عاد كنخدم الضريس من الفوق. كما كتشاهدوا معايا ها هو الضريس ديال البريوه ودايره عليه هذيك الحبكة، كيجي خفيف وكيجي زوين. ان شاء الله البنات كما قلت لكم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذه الخدمة في قميص اخر، جاتني نفس الخدمة ان شاء الله، ولكن الثوب ديال الكريب، هذا الثوب ديال جوهره، هذه جوهره ديال برا ماشي ديال هنايا، جبتها لي واحد السيدة ديال برا. هنا الهبطه كما كتشوفوا معايا كما قلت لكم راه مخدومة على ثلاثة ديال الدقات حتى لتحت حتى الفتحة، والفتيحات درت ليهم غير داك الطريس الصغير. هنا الملاقيه على جوج في الجناب وفي الدورة ديال التركيز حتى هي. بالنسبة للملاقيه حتى هي غير على ثلاثة ديال الشعرات، الخدمة كتجي مدقوقه احسن البنات. الا بغيتوا الخدمة كتجيكم رقيقه واخا خدمتوها على ثلاثة، جبدوا الخيط مزيان حتى يرقاق عادوا خدموا به، راه كتجي الخدمة بحال الا خدمتيها على جوج. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا القفطان ها هو ملبوس، لبساتو بنتي باش نوري لكم كيفاش جا وهو ملبوس. وريت لكم كيفاش جا هو ماشي ملبوس. وهنايا لبساتو كما كتشوفوا العنق كتجي فيه خدمة خفيفة. بالنسبة للفصاله فصاله مخزنيه، الفتيحات عاوتاني درت ليهم غير داك الطريس الصغير. الهبطه حتى هي كتكون خفيفة لان الثوب فيه السقلي ومشارجي شوية، داكشي علاش خدمت ليها الراندا simple اللون في اللون باش كتجي راقية. ما بغيتش ندخل ليها السقلي في الزواق ديال الراندا باش ما تجيش مشارجيه بزاف، لان الثوب اصلا. فيه الصقلي وفيه دوك الالوان. الاحسن كيتخدم هكا اللون في اللون، والضريس عاوتاني تخدموه اللون في اللون، ما تدخلوش الصقلي. الا كانت شي حاجة شي ثوب فيه بزاف د الالوان او فيه الصقلي بزاف، من الاحسن يتخدم اللون في اللون. كتجي خدمة زوينة، كتجي خدمة راقية، كتلبسيها في اي مناسبة، سواء كانت خفيفة او شي اسبوع، شي صداقه، شي عشية هكا مع العيالات، شي عراضه. كيجي قميص خفيف وزوين. بالنسبة للبنات اللي انضموا للقناة ديالي لاول مرة، ما تنساوش like وما تنساوش الانضمام للقناة ديالي، تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. واللي بغات شي تساؤل او شي خدمة او شي حاجة، عندي في القناة ديالي شي خدمة ديال الرنده ما عرفتش الطريقة ديالها، بالنسبة للبنات اللي كيتعلموا تكتبها ليا في التعليق، وغادي نخدمها في الفيديو ان شاء الله ونصورها ليها ونحطها ليها في القناة ديالي. بالنسبة للبنات اللي طلبوني، جاني الطلب بزاف على الخدمة ديال جوهره، داك القفطان الابيض. بالنسبة للخدمة اللي كاينه في الجناب ديال جوهره، الخدمة اللي درت فيها العقيق، ان شاء الله من مور هذا الفيديو غادي نحط لكم الفيديو، لان بزاف ديال البنات حطي الفيديو حطي الفيديو. والله العظيم ما كرهت نحطو، ولكن غير الوقت وصافي، ما هو راه مصور، نتوما عارفين المونتاج والاخر كياخذ شوية د الوقت. ان شاء الله غادي نشاركو معكم. يلا البنات غادي نخليكم في امان الله، الفيديو اخر ان شاء الله، وما تنساونيش من les partages مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم باش تكبر القناة شوية وزيدوا المتابعين والمشاهدين للقناة ديالي. وشكرا لكم مسبقا. الفيديو اخر ان شاء الله.